اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم يا غاليين؟ عاملين ايه؟ وحشتوني يا حباب قلبي من الفيديو اللي فات. انا قمت يا ولاد والله بستنظر الفيديو يا ولاد بفروغ الصبر اللي انا اسجل لكم. انا لو طلت كل يوم اسجل فيديو اقسم بالله اسجل فيديو. بتوحشوني قوي قوي والله. زي ما انتوا عارفين بقى انا بحب اتكلم معاكم وكده. النهارده يا حباب قلبي اليوم بتاعنا بتاع السوق يوم. انت عارفين اليوم بيبقى طويل شوية وشقة، بس ربنا الحمد لله بيعني وبخلص على كل اللي ورايا. وحمدت ربنا انني موريش النهارده فطار. انا النهارده معزومة عند ست الحبايب، ربنا يخليها لي يا رب. و... ويرحم ابويا يا رب ويرحم موتنا اجمعين. عايزاكم بس كده دعوة حلوة كده لابويا، والله كان اطيب خلق الله. الله يرحمك يابا ونور لك قبرك، اللهم اغفر لك يا رب. بحق الايام المفترجه تشفي كل مريض يا رب، وتغفر لموتانا اجمعين يا رب. يلا يا حبايب قلبي بقى ايه، اوريكم الفيديو بتاع النهارده ماشي ازاي بامر الله. هنخزن مع بعض حاجات، هنخزن يعني بسله ان شاء الله، وهنخزن قلقاس. انا كنت مخزنه قبل كده برضو، بس كان الكلام ده قبل ما افتح القناه. قلت لازم أنا اعمل لكم فيديو اوريكم انا بخزن ازاي ايه الخضار بتاع الشتاء يا حبايب قلبي، وبطرق سهله جدا يا حبايب قلبي. اليوم بتاعي يا حبيبي النهارده بادئ من الساعه 6 الصبح، علشان خاطر إيه يعني ايه ابقى ايه فايقه وكده بعد السحور. ما نمتش والله بعد السحور. عملت اللي ورايا، كان ورايا مطبخ عملته، وروقت شقتي وكده يعني ايه، علشان خاطر ما ايه ما اجيش تعبانه من السوق وكده ما اقدرش اعمل حاجه. وانا كده كده اصلا عارفه ان انا هخزن حاجات، علشان كده ايه قايمه من بدري. ماشي يا حبايب قلبي، يلا بقى نبتدي الفيديو بتاعنا. نسمي الله ونصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. وايه واقول لكم على الاسعار. دي الاول حاجه البطاطس الاولانيه دي يا حبايب قلبي كيلو ونص ب10 عشان صغيره شويه. الكبيره كيلو وربع. ماشي يا حبايبي. ودي برتقان سكري برضك معانا. البرتقان السكري جايباه الكيلو وربع معانا. يعني ايه كنت جايبه لنا النوبه اللي فاتت كيلو ونص، لا النوبه دي جايباها كيلو وربع يا حبايبي. هو الحاجه شاده شويه علشان خاطر رمضان. كل سنه وانتم طيبين يا حبايب قلبي، وينعاد عليكم بالخير واليمن والبركات اللهم امين يا رب العالمين. دي برتقان برتقان يعني واحده كبيره وواحده صغيره وكده، يعني بس ناشفه وحلوه. اللهم صل على جايباها ب10 جنيه. دي برتقان ابو سره. ابو سره اقل من 15 جنيه ما بيتباعش، بس عشان دوت على قد حاله كده جايبه ب10 جنيه. والبتنجان جايبه ب10 جنيه برضو. اللهم صل على النبي. جبت كيلو ونص. وده خاص برضك عشان السحور معانا. انا بحمد ربنا يا ولاد والله ان انا ما وراش حاجه النهارده، ان انا ما وراش فطار وكده. يعني كان يوم ما يعلم بالله ربنا، بس الحمد لله ربنا بيعين. ماشي يا حبايبي. وجبت الخس التلاتة ب10، 3 خاصات ب10. وجبت ما شاء الله كل ده خضرة عشان القلقاسة أخزنها، عشان انتوا عارفين ان في الصيف الخضرة بتبقى غالية. لا انا جايبة الخضرة دي كلها اصدقوا بالله والله العظيم. انا جايبة ال20 ربطة دولت، جايباهم ب10 جنيه، الربطة بنص جنيه. وجبت كمان لقيت برضك بسلة قدامي كده لقطة برضك 2 ب35، جبتها خزنها برضك معاكم. دول 4 كيلو جبتهم ب70 جنيه. جبت كيلو الليمون دوت، كيلو الليمون ب15 جنيه غرف كده، ما نقتش. لو مش غرف كيلو ب25 جنيه. لو هتنقي يعني تنقية كده كيلو ب25 جنيه. والقلقاس جايبه ب15 جنيه. يعني جايبه ال4 كيلو ب60 جنيه. ودي كوسة برضو يا حباب قلبي جبتها ب10 جنيه. الكوسة كانت غالية، كانت رخيصة. النباتي كانت غالية السوق اللي فات كانت ب25. السوق دوت لقيتها ب10 جنيه، بس هي كبيرة شوية بس حلوة، مش صغيرة بس حلوة يعني شغالة. ماشي يا حبايبي. والطماطم يا ام اسامه ما شفناكش يعني جايبه طماطم ولا حاجه يا حبيب قلبي. انا كنت جايبه معاكم عدايتين فاكرينهم، اللي كانت العداد ب100 جنيه. والناس اللي بتقول انت بتخزنوا الحاجة ليه وانت هتتشلوا في رمضان ولا حاجة. لا يا حبيب قلبي. شفت بقى ايه الطماطم النهاردة؟ اقسم بالله اقسم بالله طرية باتنين ب35، والناشفة ب25 جنيه. قلت لا انا عندي، كنت انا منقيه مخوصة من العدايتين اللي كنت جايباهم ما ايه عندي في التلاجة. قلت مش هجيب بقى طماطم النهاردة، عندي الطماطم. فضت بقى كل حاجة يا حبيب قلبي زي ما انتوا شايفين. فضت البطاطس مكانها، والبرتقال والحاجة حطيتهم في طبق الفاكهة والخس. وانا قاعده كده بقى انضفه، واخد الورق بتاعه عشان هنحشيه برضك مع بعض. بحطه كده احتياطي في التلاجة. ساعات ببقى ايه مثلا جايبه الكوسه والبتنجان فات شويه رز، قام جايبه ايه شويه خس وايه ولفاهم به. ماشي يا حبايب قلبي. وفي حد بياكل الورق الخاص؟ اه يا حبايب قلبي المصريين كلها بتاكل الورق الخاص. بناكله، احنا بنعمله محشي.
ان شاء الله هوريكم بعمله محشي ازاي بامر الرحمن. بكره ان شاء الله نحشي وهنعمله. ماشي يا غاليين. مسكت بقى ايه، نضفت الخس زي ما انتم شايفين. الخس العبل بقى اللي طالع من الخس، الورقه اللي مش حلوه ارماها لطيوري وارماها لمعزتي. ما برميش اي حاجه لحد قشر البطاطس، اقسم بالله المعزه بتاكله، وقشر البرتقال والاستفندة. ما برميش اي حاجه في الزباله. انا جايبهم مخصوص اصلا عشان ياكلوا ايه الحاجه اللي بتطلع دي. اه والله خير البيت يعني وايه ومنك ايه تستفادي من الطيور، ومن إيه ما ترميش حاجتك في الزبالة. والرز اللي يفيض مني والاكل اللي يفيض كله بطلع له طيوري. وبعد بقى ايه محطط كل حاجة مكانها زي ما انتوا شايفين يا غاليين. عملت ايه هننضف مكاننا بقى. انتوا عارفين بقى اللي الدنيا اللي حاجة السوق بتدهول الدنيا وكده، حاجة وقعت قشاه زي ما انتوا شايفين. الخاص ورق الخاص امسكه، لو اني كنت مروقاه وكان سال مدخل قبل ما امشي عملته تاني. والله هو برضو كان التراب بصراحة ربنا انا زهقت منه. وانا ما نضفتش اصلا تنظيفة العيد، هنضفها معاكم بأمر الله برضو في قلب الفيديو، يعني في قلب رمضان. ما عملتهاش عشان خاطر شوفها كان ساعة قبل ما امشي التراب قاعدة بقى على الشارع، والتراب قرفني اخر قرف والله العظيم. وعندي بقى جيوب الانفية تعباني. والله ما الحال ما يعلم بالله ربنا. وفاكرين العاصفة اللي كانت جاية الايام اللي فاتت دي، قلت يلا كل اللي بقى روق بيته، العاصفة دي اتبهدلت بيته. صح ولا انا غلطان؟ انا ايه هروق معاكم تروقة العيد في رمضان بأمر الله. هبتدي ايه اول اسبوع دي بس يعدي من رمضان، وهبتدي ايه تنظيفة العيد. ماشي يا غاليين. نظفت بقى ايه المدخل كنسته. وقعدت بقى ايه على الباب في الشارع كده. كان كان الجو جميل ساعتها، كان دافي وحلو. قعدت قلت بقى ايه افرد البسله معاكم كده. ال4 كيلو دولت خدوا معانا انا وعيالي. بصراحه عيالي جم من المدرسه وانا قاعده كده نضفوا معايا. ماشي يا غاليين. نضفوا معايا. أنا ايه عملتها في ثانيه، قلت لهم يلا عشان ايه نلحق نروح لتيتا على العصريه كده. قالوا لي يلا يا ماما. حتى عيالي النهارده ما راحوش الدروس، كان عندهم عيد عشان رايحين عند تيتا ما راحوش الدروس. قلت لهم ايه ساعدوني بقى ايه في تفرطة البسله دي. قالوا ماشي يا ماما. قعدوا بقى معايا كده نضفناها اللهم صل على النبي. وقطعت برضو الجزر معاكم اهو. ما قشرتش لك جزر يا مسامة، مش فارقه. مش فارقه والله يا ولاد، ده بيقولوا الغذاء في القشر. انا كنت بقشره، بس في ناس قالوا لا ما تقشرهوش علشان خاطر الفايدة في القشرة بتاعته. قلت ماشي هنشوف هنصدق مين ونكدب مين. بس الطريقة بتاع البسلة ده يا حبايب قلبي اللي هتشوفوها دي طريقة سهلة جدا. هنفرطها ونخرط الجزر وهنغسلها ونحطها في الفريزر. ماشي غاليين صفاها يعني من الماء، نقوم قايم عبينا في كيس وحطيناها في الفريزر. نعمل بقى ايه، هنعمل ال20 ربطة خضرة عشان خاطر القلقاس. انا كنت مخزنه قلقاس قبل كده، كنت جايبه 7 كيلو، جبت النباتة 4، وكنت جايبه 5 قبل كده. انا مقان خزن الخضرة بتاعت ايه كمية القلقاس كلها. ده يا حبايب قلبي بقى بعد ما غسلت البسلة وصفتها عبيتها في الاكياس زي ما قلت لكم. وخرطت الخضرة زي ما انتم شايفين برضك. وهعمل برضك الخضرة معاكم علشان خاطر ايه تبقى معاكم لطول السنة. طول السنة هتبقى خضرة كده، هتدعولي والله العظيم على طريقة الخضرة دهيت. وهتفضل معاكي زي نعيشنا وكان لنا عمر زي النهاردة السنة الجاية بأمر الله. قدرناها خضرة معاكي زي ما انتوا هتشوفوها كده يا حبايبي. ودي ايه غسيل الخضار كله، جميع الخضار، السبانخ بقى، البسلة، اي خضار تغسلها بالطريقة دي يا حبيب قلبي. نحطها في حاجة واسعة وننشلها بايه بايدينا كده او بايه او بمصفى اي حاجة. اهم حاجة تتنشل. ما تكبش كله على بعض عشان الرملة ولا الطينة ترقط في أرضية الوعاية بتاعتك زي ما انتوا شايفين كده يا حبايب قلبي. نغسلها بقى في المصفى كمان مرة عشان ايه النشل وكده. يعني بنيجي نشيلها بتبقى صعبة شوية. بس ايه هتاخدي حاجة ايه صحية وحاجة ايه نضيفة. ماشي يا حبايبي. النشل بقى يا حبايب قلبي بيبقى صعب شوية. قمت حاطة في المصفى كده كده، نزلت الطينة بتاعتها والمية بتاعتها معكرة كده مش وساخة. هي الخضرة بتنزل لون أخضر. ماشي يا غاليين. صفتها بقى يا حبايبي. وهنسيبها بقى تصفي كده ونحطها على النار حبة مية. يعني ما تحطش مية كتير، تحط بتاع كوبايتين للكمية دي كلها عشان هي بتسرد مية. ونحط معلقة كربونات. معلقة الكربونات ديت هتخليلك خضرة طول السنة. ما شاء الله ما شاء الله والله العظيم. انا بقالي سنتين اتنين بعملها بالطريقة دي. ماشي يا غاليين. واخدها بقى كام غلوة كده. بعد ما تبرد ماسكاها بقى بالهاند بلاد تهدى شوية كده. وقوم
بالهاند بلندر او في الخلاط. ما عندكش هاند بلندر اضربها في الخلاط. ماشي يا غاليين. لو وصلت هنا بقى معايا في الفيديو اشتركوا في القناة وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد مني يا حبايب قلبي. شفت ما شاء الله، ما شاء الله الخضرة لونها عامل ازاي، شكلها يفتح النفس ما شاء الله. عملت الكمية في وحبيتها في اكياس وحطها بقى في الفريزر كده يا حبايب قلبي. وقت اللي ما تيجي تعمله القلقاس طلعي الكيس تسيبيه يفك وتقومي حطاه في التومة وتقومي سايباه يتسبك كده بقى يا حبايب قلبي. دي كنت قشرت القلقاس وقمت نقعاه في شوية مية وقمت بعد ساعتين كده وقوم حطيته في قلب المصفى. نحطه في قلب المصفى وكون نزل المخاط بتاعه. مفيش دقيقتين اتنين غسيل في المصفى. تمسكي تدعكيه بايدك كده، هو الدعكه حلوه كده زي ما انتوا شايفين كده. مفيش دقيقتين والله يكون فل ويبقى قشطه كده زي ما انتوا شايفين يا حبايب قلبي. والله ما بياخد غسيل بالطريقه دي. جربي بس الطريقه دي يا حبايب قلبي واقسم بالله هتدعيلي عليها. وهيفضل معاك. شفتوا ما شاء الله شايفينه ابيض وجميل ازاي. هيفضل معاكي لاخر السنه. مفضل لو اسود معاكي ولا جراله اي حاجه اكيد ان شاء الله، ان شاء الله ربنا يديني طول العمر. اكيد طبعا هتتابعينه وكده وقولي لي ايه حلو ولا وحش. لو وحش اعملي لي ايه، الغي الاشتراك معايا في القناه. بس اشتركي بقى معايا في القناه وكده وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد مني بس. وده اخر الفيديو بتاعنا يا حباب قلبي. وعبيتهم في الاكياس وحطهم في قلب التلاجة.